جلس. يا زول من آلاف البشر، يا زول من آلاف البشر. من طبقة ضحك على الظروف، لا كان عزم ولا فتر. يا زول من آلاف البشر، يا زول من آلاف البشر. عباس ده انت المقدرة، عباس ده انت المقدرة. عاني ظروفك واقهرها، عاني ظروفك واقهرها. اوعك تفرط في العيال، واوعك تخاف من المرة. يا زول من آلاف البشر، يا زول من آلاف البشر. ما جاي ما جاي. بسم الله بسم الله بسم الله. مالك يا عباس؟ في شنو؟ في شنو؟ بسم الله. كابوس؟ في شنو؟ اشرب المويه دي كده. كابوس شنو؟ ده افظع من كابوس، ده افظع من كابوس. قول بسم الله، قول بسم الله. اشرب المويه دي. مالك انت عرقان كده هسه دي؟ في شنو؟ امسك اشرب. تعبان من الشغل. شغل؟ شغل شنو في النوم؟ عليك الله كمان، عليك الله نوم نومك. لما انوم بيلم فيني واحد بيشغلني شغل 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 مبالغ فيه، لما قلبي ده يقيف شابكني يا بركة تعال، امشي يا بركة تعال، يا بركة امشي يا بركة تعال، يا بركة تعال، يا بركة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعله خير. خلعتني خلعتني خلعة شديدة. الله. بسم الله. الله. استغفر الله العظيم يا رب. يا بركة يا بركة يا بركة، خلي الموضوع ده، تعال. ما خلي ده يا بركة. راح انا اسمي عباس يا اخي. خلاص يا عباس، املاها بركة. تعال يا بركة، تعال دايرك انا في موضوع ثاني، موضوع العيش ده هسه خليه، انا لما اكون دايرك في شغله ثانية تعال لي بس. راح المواضيع كلها بتمشي. راح ارفع شفت دي توديها محل قلت لك توزع العيش ده في العناوين اللي اديتك ليها. شيل هناك، شيل يا بركة، املاها بركة يا اخي. يلا يا بركة، اروح امشي يا بركة. انت ما عندك عمال غيري انا؟ امشي يا اخي، لا بركة يا اخي، العمال قاعدين لكن البركة فيك انت يا اخي. يلا يا بركة يا بركة، اسمعني يا بركة. من هنا بعد توزع العيش تمشي المغلق، تشيل الاسمنتي توديه تدخله المخازن. مالك؟ يعني ما في زول غيري انا ده؟ ليه ما في زول شغال معاك يعني. املاها بركة، توزع العيش، تشيل الطاولة تخطها في المغلق، تمشي المغلق تشيل الاسمنتي تدخله في المخازن، تجي رايح على المغلق تشيل الطاولة دي تجيني رايح. انا المفروض يكون عندي مين واحدة. يا املاها بركة يا بتاع، املاها بركة يا اخي، املاها بركة يا بركة. ابقى ماري، امشي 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 يا بركة، ما بتتاخر عليك الله، سريع. امشي يا بركة، اسرع يا بركة شوية عليك الله. ما لسه شغال. املاها بركة يا اخي، املاها بركة يا اخي، مش يا اخي. اروح يا بركة جدا. تفضلي. ايش ده؟ ايش ده؟ ده تعال شابكني يا بركة، ده تقول عديله؟ يا عديله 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 عديله. شنو شنو شنو؟ في شنو؟ معقولة يا اخي؟ عديله عديله الليل كله عديله يا اخي، عديله ما نامت، عديله اتزفتت السكة ما تترمدت يا اخي، جنازتهم سامعين عديله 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 الليل كله يا عباس. في شنو يا اخي؟ عرفته عرفته عرفت الزول اللي شابكني يا بركة، عرفته، حفظته كويس، شكله واسمه كله، وعرفت المكان اللي شغال، الحتة اللي قاعد فيها ذاته، عرفته، والناس اللي معاه ذاته. منو هو؟ عبد الجليل. عبد الجليل منو؟ عبد الجليل بركة اللي بيقول لي يا بركة شيل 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 الشوال، شيل هنا. بكره الصباح، بكره الصباح شفتي، بكره الصباح بدري نمشي له في محله ونعرف قصة بركة دي شنو. خلاص يا عباس فهمت الكلام ده، اسمه عبد الجليل، هنمشي له الصباح. ممكن تنوم، ممكن تنوم، ممكن انا انوم. عباس، عباس، بركة. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة. كيف الحال؟ والله كويس الله يحفظك. الحمد لله. الله يبارك فيك. تفضل. الله يسلمك. عبد الجليل وين؟ عبد الجليل، عبد الجليل منو؟ عبد الجليل بركة. لا ما معنا واحد اسمه عبد الجليل بركة. يا اخي عندكم يا اخي عبد الجليل الطويل كده، طويل هو طويل، لكن كان قاعد هنا في هنا ده، هنا ده قاعد في العنقريب ده امس، وانا كنت شغال بعتل في البتاعات ديل. لا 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 لا، انت شكلك ملخبط بين المغالق. لا مغلق ده يا هو ذاته المغلق بتاعه. يا ذول انت الله ما عليك، انت خارج حاجة ولا راسك ده ما حلو. كيف يعني؟ انا براي السوق قافله معاي، فحط عليك الله، فحط. لا لا. يا ذول ما تقول لي لا. انت كده يا اخي، يا اخي برا، انا دخلت البتاعات ديل. يا اخي تعال برا، دخلت برا البتاعات ما عارفين. يا اخي عليك الله امشي برا، ما عارفين برا. ما عندي زول بالاسم ده والله. لا يا اخي عبد الجليل الطويل، الطويل كده وعنده حجمه عالي كده، الشيء ان انا الطاولة في راسي وقال لي امشي وزعها، وكان بيعمل لي كده يقول لي سوى الاسمنت، شيل الاسمنت من هناك. عبد الجليل بتعرفه طويل، طويل كده زي اهبل كده. يا سيد، يا سيد، يا سيد. ايوه عبد الجليل شنو يا اخي؟ الفرن ده بتاعنا ما في زول ذاته. يا عبد الجليل يا اخي، انا عبد الجليل لقيتيني جوا الطابونه دي، شيء نزل في راسي. انت قال لي امشي امشي امشي. الكلام ده ما في كلام زي ده يا اخي، في يا اخي، يا سيد، يا سيد بتغلطني. انا شلت خطيتها في راسي انا ده، شيلني لها هو وقال لي امشي، قال خلي البتاع ده امشي المغلق، شيل الاسمنتي كله. قالوا لي يا عبد الجليل، تقول يا عبد الجليل ما في هنا ده. يا سيد عبد الجليل ما في، ما في كده. يا زول، يا زول، يا زول، يا زول، يا التاتا اللي وريتك ده كلها ياها المشيت لها دي، ياها دي فيها بركة. عليك كل ما مرة القاه وهو يا اخي الحمد لله ما ضربك في راسك. عليك الله ما في حاجة اسمها بركة، دي امبارح احلامك ساي. يا بركة عليك الله لو سمحت يدك معانا لزه بس. يا هدى، يا هدى، يا همنو، يا هدى بركة، يا هدى بركة. يا عباس، عباس دقيقة، يا هدى عباس، عباس، عباس. لا لا اسمعني، يا هدى عباس، عباس. يا زول انت موهوم مالك؟ مالك؟ في شنو؟ دقيقة دقيقة، معلش معلش يا اخي، اسمع، انت اسمك بركة؟ يا اخي بركة عينكم يا اخي، بركوا فيكم خنق. انا اسمي خليل يا اخي. اسمه خليل. خليل. هاي خليل، اسمه خليل. مالك يا اخي؟ ايوه انتوا تتضربوا الاثنين. تعال تعال عشان اوريكم انا بركة في منو اللي Bye.